كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال وفي صحه جيده. كي دايرين مع اجواء الشتاء والبرد؟ وصراحه فصل زوين بزاف، كيعجبني وكنحماق عليه اكثر من الصيف. كيعجبني البرد بزاف وكنكون متشوقه له. واش حتى نتوما بحالي ولا كيعجبكم الصيف؟ اكثريه كيعجبهم صراحه الله الصيف، لحقاش ما كيقدوش على البرد. انا لا كنفضل فصل الشتاء احسن. المهم الله يرحمنا بجميع الاحوال، جميع الفصول ديال سيدي ربي والحمد لله عليهم. الوغ درت اليوم هذا الفيديو باش نبارطاجي معكم شي حويجات خديتهم بالنسبه لهذا الفصل. و حتى انا كيعجبني نتفرج في دي فيديو نشوف الناس اشنو خداو في هذا الفصل وناخذ منهم فكره ونعرف شنو دارج هذا العام و ناخذ فكره. المهم منين خداو هذه منين خداو هذه. صراحه الله انا ملي كنشوف دي فيديو بحال هادو كينفعوني وكنتمنى حتى نتوما ينفعكم الفيديو ديالي وهذا الشيء اللي شاركت معكم يكون فيه فائده. المهم نبداو باول حاجه. كاينين شي حاجات شريتهم وكاينين شي حاجات جاوني كادو في لانيفرسير. نبداو بهذا الجاكيطه ديال مروان. الوغ ما كتجيش باينه هنا، كتجيش باينه مزيان معلقه. غنلبسها لكم باش تشوفوها. هانتوما كتجي هيدا وكتزد بطبيعه الحال سلسله. شفتي كي كتجي الجياب كتجي حليلون كتعمل لها هذا ولا تعمل لها هيدا. المهم انا عجبتني. كاينين فيها بليزيور كولور، كاين فيها بالسومو، كاين فيها الغوز بيبي، كاين فيها كاكي واقيلا ما عقلتش. المهم هذه البنات من مروه ولو بري ديالها تري ريزونابل 179 درهم. فريمون زوينه. انا كنلبس الاس ولكن ما لقيتش الاس، خديت الام وجاب. نبداو هادو البنات خديتهم من طنجه فاش مشيت. فريمون كيعجبني انا هاد لو ستيل لبسو في البرد، كتكوني لابسه من تحت منه شيا ولا شي حاجه وهو من الفوق مع الجينز ولي بوط ولا لي اوب كيجيو غزالين في اللبسه. هما بول فيست لقيتهم سولد وخديت منهم 3 كولور. غادي يضحكوا عليا، خديت هاد لو روز هذا جاي بحال لو روز بال لو روز بيبي لو روز بيبي، وهاد لو باج لي وريتكم في التالي. لا تخوازيام كولور غزال. هاد لو غري ديال البرد، هاد لو غري فومي كيجي غزال في اللبسه مع لي ولا لي بوسينغ حتى مع لي باسكيت كيجيو زوينين. هادو البنات لقيتهم اون سولد في طنجه، لقيتهم ب 50 درهم. فريمون تصدمت فاش لقيتهم وبقاو وسط ديك الفرحه وديك الصدمه خديتهم ثلاثه الكولور يعني كاملين خديتهم. الوغ كاين هاد لو تريكو هذا اللي خديته من ماشي خديته، هذا جاني كادو في لانيفرسير من اي سي واي كيكي. جو سي با لو بري ديالو. المهم في لو مونطارد، ولكن ملي مشيت لاي سي واي كيكي لقيت فيه دوطخ كولور. لقيت فيه لو بوردو وفيه لو بلو. وخديت هاد الغزاله لا روب ولا غنكمل لكم التدريج. خديت هاد البول تاع هو هذا من استرالي لا طاي 36. الوغ لي ديالو عجبني، كيجي ايفازي كيجي لاصق يعني كيجي غزال مع دي بوتينغ وشي جاكيطه الكوير. وكاين هاد البول هذا خديته من اي سي واي كيكي. ها هو انا ديجا دايزه عندي هاد اللون في البول، دايزه عندي هاد اللون وصغار عليا ولا كيجيني مزير. وخديت لا ميم كولور لحقاش كتعجبني وكتجيني زوينه في وجهي. كيجوني انا المغلقين احسن من انا مفتوحه. وفيه هاد لي تريك هادو هاد لي ديتاي شوفوهم، شفتوهم كيجيو بحال هكا. هانتو نتمنى يكونوا بانوا لكم. هاد كيجيو قطط زوينين. هذا من اي سي واي كيكي، هذا ب 100 درهم. راه هو في اي سي واي كيكي كاين بلوزيور كولور تاع هما. الوغ دابا ندوزو لهاد لا روب. هذه خديتها غير من واحد المحل عادي يعني ماشي معروف. هانتوما كتجي زوينه، كتجي لاصقه هنايا لاصقه، ولتحت كيجي فيها هاد لاستيك
اللي كيجي في الكرش، ولتحت كيجي كلاش. كتجي زوينه، غنلبسها لكم شي مره. الكول ديالها كولفي. هادي جو سي با واش 200 ولا ما عقلتش على الثمن ديالها، ما نحاول نتفكر ونقول. وخديت هاد البيل فيست غزاله واعره، لا ميم كولور مع خديت الكري بزاف. اصلا الالوان ديال الشتا ديال لي فيغ لوطون كيكونوا غري، نوار، كاكي، بوردو، بلو، كيكون القشق بزاف. انا نلبسها لكم باش تبان. هانت كتجي زوينه، فيها هاد لي تروك في الجياب، فيها اوسي هاد الحجيرات، هاد لي بيرل فيهم لي كولور. كتجي زوينه وطويله، راها مستوره، شوفي شحال الطول، مزيونه وسخيخه. وفوالا غنمشيو للسراول. الناس في الشتاء كياخدوا الكحل، كيخدموا ماغا، كيخدموا المغلوقين ولا عاد بالنسبه مفتوحين. خديت هاد لو بونطالون كري، شتي لو تيسو ديالو غزال، كيحمق، عجبني لو تيسو ديالو، كيتيرا، جبد. هاد لا كولور زوينه عجبتني. انا غتكون مسميه في الميساج. هذا خديته بشي 130 140 بحال هكاك، دي بخي ريزونابل صراحه. الله جبت لكم انا، مكاينش شي اثمنه باهظه، كلشي ممكن يشري هادشي. خديت هاد لو جين هذا 150، ها هو دا كولور ديالو عجبتني. هانت او فوالا. خديت هاد لي بوتين، ماشي خديتهم، جاوني كادو من عند ماما. وكنقول لك شكرا بزاف ملي تجي في هاد لا فيديو. هادو البنات من مروه، جبتهم لهم كادو، عرفتي كيجيو غزالين في اللبسه، راني غنلبسهم اليوم. كيحمق. وخديت هاد الوصاك بما اننا في فصل الشتاء. هاد لا كولور كتكون دارجه بزاف بزاف بزاف، لي بوط، لي مونطو، لي بول، لي فيست. وهاد لا كولور ديال هاد لا بيريود هادي ديجا كان عندي واحد لو ساك بهاد لا كولور، ولكن تقطعت ليا هادي ديالو ريحتو. وخديت في لا ميم كولور، هذا كيجي كامل اورانج، بحال مارون اكاجو. هانتوما كيجي غزال، فيه الجيب بزاف. انا كنحمق على الساك اللي فيه بزاف الجيب، فيه الجيب تما، فيه هاد الجيب هذا، فوالا لداخل فيه غير الجيب. وفيه هذا ديال التليفون البسطام، وفيه هادي سميتها دابا بغيتو تهزوه طويل. حمقني هذا عند نفس 200 درهم. هاد لافيس اللي قلت لكم غنتفكر الثمن ديالها، هادي 190 هادي. فوالا وصافي البنات، هادشي اللي خديت لفصل الشتاء. بطبيعه الحال هو عاد بدا، مازال غيكونوا مشتريات واحد اخرين، وبيان سور غادي نشاركهم معكم. فوالا بغيت نعطيكم بعض النصائح اللي كيحتاجوها البنات بزاف. بالنسبه للبنت اللي كتكون غليظه من الفوق ومن التحت ضعيفه، تلبس من الفوق الوان مغلوقين، ومن التحت تلبس الوان مفتوحه، حيت المفتوح كيبين لك غليظه على المغلوق. وبالنسبه اللي ضعيفه من التحت وغليظه من الفوق، ضعيفه من الفوق وغليظه من التحت، تلبس الوان مغلوقين من الفوق، اللي غليظه ضغط، اللي غليظه من الفوق تلبس الوان مغلوقين، واللي غليظه من التحت تلبس الوان مفتوحين.
اللي غليظه من الفوق تلبس من الفوق الوان مفتوحين، واللي ضعيفه من الفوق تلبس من الفوق الوان مغلوقين. بحال دابا انا مثلا غليظه من الفوق وضعيفه من التحت، خصني نلبس من هنايا المغلوق ومن التحت المفتوح، حيت المفتوح كيبينك غليظه والمغلوق كيبينك ضعيفه. نصيحه واحده اخرى، اللي غليظه ما تلبسش الفوغور ولي دودون لحقاش كيزيدوا يبينوها غلاظه. انا ضعيفه العكس، تلبس الفوغور وتلبس لي دودون باش كيعطيوها الفوليوم وكتبان غليظه شي شويه. ودائما في السراول ديالها تحاول تلبس المفتوح حيتاش كيبين غليظ، وتحاول تاخد دوك لي جينز اللي كيكونوا قاصحين وواقفين كيبقاو واقفين. ما تاخدش هذوك اللي كيلصقوا على اللحم لحقاش كيزيدوا يلصقوا معاها وكيجيوش مع المورفولوجي ديالها وكيبينوها ضعيفه. عاوتاني الغليظه العكس ديال الضعيفه، خصها دائما تاخد لي تجي رقاق وتاخدهم لاصقين باش ما يبينوهاش غليظ. وبالنسبه هذا الضعيفه دير دائما ان سانتور. الغليظه ضعيفه دير ان سانتور هنايا باش يبان تبان لاطاي ديالها لحقاش كتجي دايره بحال هكا، خاص لاطاي ديالها تبان بشي سانتور. والغليظه كذلك تلبس هاد لي ستيل ديال لي بول اللي كيكونوا بحال هكا لحقاش كيزيدوا يبينوها غليظه. ضعيفه ما ديرش السنطه وما تلبسش المفتوح في السروال. وحاجه واحده اخرى هي ما عرفتش شنو بغيت نقول لكم، نسيت. لي ساك طويله دائما تاخذ لي ساك كبارين، والضعيفه والقصيره ما تاخذش لي ساك كبارين حيت كيزيدوا يقصروها وما كيجيوش معاك بحال شي نونوس. الغليظه تشري دي ساك صغيورين وكلاس هكا، والطويله الغليظه القصيره تاخذ لي ساك اللي قلت لكم، والطويله الضعيفه تاخذ لي ساك كبارين لحقاش كينقصوا لها شويه من الطول ديالها وكيجيو مع لا مورفولوجي ديالها. فوالا البنات هادشي اللي كاين. ولا كان كيعجبكم هذا النوع ديال الفيديوهات اللي كيكونوا فيهم نصائح للفتيات قولوهم لي، وان شاء الله يكون جديد ويكون تطوروا ان شاء الله في لاشين. ما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم وتقولوا لهم باش يشتركوا في القناه. ولا كنتي اول مره غتشوف القناه ديالي اشترك ودير جيم، راكم ديما في القلب. وكنتمنى انني نوصل لكم لي ميساج، وكنتمنى انني نفيدكم ونعطيكم النصائح اللي غادي تنفعكم. داكشي علاش كتشوفوني ما كنديرش لي فيديو بزاف، انا فيا من ندير 30 فيديو في شهر، مي كنبغي نعطيكم شي حاجه اللي غادي تفيدكم. ما كنبغيش غير ندير فيديو ها انا مشيت للمحلابه، ها انا مشيت للحانوت، ها انا مشيت لهنا. كنبغي نعطيكم شي حاجه، نعطيكم شي فائده تفيدكم في شي حاجه. الا كنت مثلا في السفر شي حاجات اللي شي غلط ما ديروش، مثلا في حقيبه السفر قلت لكم شنو الاغلاط اللي ما ديروش. يعني كتشوفوني كنطول باش كندير واحد الفيديو واحد اخر، وهذا الشيء غير باش نعطيكم شي حاجه فيها الفائده، ماشي شي حاجه اللي غير تطلعني وما تفيدكمش تضيع لكم الوقت. كنعطيكم شي حاجه للمتعه ولا الفائده. وكنتمنى ان شاء الله نكون خفيفه على قلوبكم، وكنبغيكم بزاف وراكم ديما في القلب.